تحديث 3.4 الاسطوري ببيس موبايل اللي حينزل باكر. كلش هواي شغلات راح تنزل. اول شي كونامي راح ترفع جودة التحديث مرة ثانية ورا اخر تحديث، وهواي اجهزة ما راح تشغل التحديث، فراح انشر لكم مواصفات الاجهزة اللي راح تشغل بها التحديث والاجهزة اللي ما راح تشغل التحديث للاسف. بالرابط اللي بال bio اضغط على الرابط، دوس انضمام وشيك جهازك يشغل التحديث او لا. وهم حينضاف باكر اكثر من 25 epic داخل بيانات اللعبة، مثل ما تشوف قدامك هذول الايبكات، وحينزلون لاعبين بمتجر نقاط eFootball، وكروت جديدة راح تنضاف، وحدث جديد بالذكاء الاصطناعي هم. واهم شيء راح يزيدون عدد ال coins الاسبوعي المجاني، وحينضافون ملاعب نوادي برازيليه، وانمي بلو لوك اللي قلنا عليه حينزل بيه اقوى الايبكات والبوسترات، حينزل بالموسم السادس، ومتوقع بنسبة كلش كبيرة ينزل باكر مثل باكستون وصلاح وكيزا مال R2، بس هالمرة ساكا وفودن وجاكبو. وباقي الاضافات حتى ما يصير الفيديو طويل راح تلقوها بالرابط اللي بال bio، اضغط على الرابط دوس انضمام حتى ما يفوتك اي اضافه وتشوفها قبل الكل.